السلام عليكم الاخوان والاخوات، تحياتي. في هذا الفيديو هذه غادي نقدم واحد النصيحة لعامة الناس اللي مقيمة هنا في ايطاليا. كاينين الناس اللي عارفينها ولكن ما مهتمينش بها او لا عاطينها قيمة، ولكن انا بغيت نخرج في هذا الفيديو هذا باش انني نوصل واحد الرسالة وننصح فيها، لانني هذا المشهد هذا شفته وعشته ولاحظته. ما انك مقيم في ايطاليا عاطينك permesso و carta d'identità وعاطينك codice fiscale. شحال من واحد كيقول لك وانا ما نهزش معايا ال permesso، نخاف يطيح ليا وهذه والمشاكل وهذه، انا غندير ليه تصويره في التليفون ولا غندير ليه فوتوكوبي ونهز معاه فوتوكوبي. لا، لانه كاينين الناس اللي طاحوا في مشاكل بحال هذه. اول حاجة فاش كيوقفك كيقول لك اعطيني permesso هو الاول، عاد كيقول لك carta d'identità. او لا قدر ما يطلبش لك carta d'identità وما يطلبش لك ال permis، غادي يطلب لك ال permesso. علاش؟ لانه هذيك هي الوثيقة اللي كتثبت بانك انت مقيم هنا. عارفين ال carta d'identità كتثبت وعارفين ال permis كيتثبت، ولكن هما كيبازيو على هذيك القضية ديال انه ضروري خاصك تكون عندك ال permesso معاك. لانهم كاينين جوج الناس، جوج دراري كنعرفهم انهم طاحوا في هذا المشكل هذا. واحد هاز معاه carta d'identità وما هازش معاه ال permesso، وواحد هاز معاه carta d'identità ومصور ال permesso في التليفون. هذيك اللي مصور ال permesso في التليفون اش داروا معاه؟ عطاوه غرامة ماليه، يعني عطاوه غرامة لانه ما هزش معاه ال permesso، هز عاد التصويره ديالو في التليفون. الا طاح لك التليفون تهرس ولا هذه، في ديك اللحظة اللي انت التليفون ما بغاش يشعل وهو ما واقفين معاك. وواحد هذاك اللي هاز معاه carta d'identità هزوه direct لل caserma، لل commissariat، questura، وعطاوه foglio di via، يعني كتبوا ليه ورقة بانه اي غادر التراب الايطالي. لانه كيقول لك ال carta d'identità ماشي اثبات، او لا ال permis ماشي اثبات. حنا عطيناك ال permesso، وهذاك ال permesso انت كتخدم وكدير مجهود باش انك تصيبو، وهما كيديروا مجهود باش انهم يعطيوه لك ويقادوه، يعني هذاك هو الاثبات، هذيك هي شهادة الاقامة ديالك في ايطاليا، ماشي ال carta d'identità او لا ال permis ولا. لهذا نصيحة مني لكم، لان هذه اللحظة هذه عشتها وشفتها مع الناس، يعني اصدقاء ديالي كنعرفهم، ضروري انكم تهزوا معكم ال permesso. هز معاك ال permesso وانتبه ليه كما كتنتبه لبزطامك واللي فيه الفلوس وهذه غادي تنتبه لا كما اللي كنتبه لل carta d'identità. كيقول لك carta d'identità غنمشي ندير denuncia سيمانه غادي تجيني وخمسة ونخلص عليها 5 اورو ولا 25 اورو وغادي تجيني. ال permesso فيها denuncia وطلع وهبط وتسنى وهذه، متفق معاك، ولكن القانون لا يحمي المغفلين. لهذا نصيحتي لكم ردوا البال ملي تكونوا خارجين، تهزوا معكم ورقتكم كاملين، لا ديالك ولا ديال الزوج ديالك ولا ديال الوليدات ديالكم، كلكم تنتبهوا تهزوا الورقة ديالكم. لان في هذه الايام هذه صراحة عدد من الناس كيعانيوا من هذا المشكل هذا، لان ضروري انهم غادي يوقفوك، غادي يطلبوا لك ال permesso. لهذا تحياتي لكم ونتمنى تكون الرسالة وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله.